الاخ عمار بيقول ان هو يعني بينظر مناظره علميه وكده، وده طبعا شيء يحترم. وبناء عليه يا شيخ عمار، بما انك انت قلت ان القمص تدرس يعقوب مرتي قال ان العبد الآبق من سيده لا يرجع في حال واحده فقط لو كان سيده وثني، فانا بطالبك الوقت انك انت بعد اذن الاخ عبد الله لو ياخد دقيقتين كده يجيب لنا مرجع ويعرضه لنا في حال لو سيده وثني، تجيبها لنا بعد اذنك. بس هذا يحسب من وقتك يا اخ اكمل. ايوه يحسب من وقته. اوكي. او اذا بدك تاجلها لما في مداخله. لا معلش، خليه ياخد وقته ويجيبها لنا. مطالب انك انت تجيب الدليل ولن تجده. في المداخله الجايه هطالبك لا بتاني. لا بجده. مين اللي قال لك؟ مين تجيبه اللي قال لك؟ انا ما بتكلم يا استاذ اكمل. تجيبه يا شيخ عمار والا تعتذر بعد اذنك. تجيبه والا تعتذر بعد اذنك. طيب احنا لا تجيب الدليل ولا تعتذر؟ اجيبه ولا اعتذر؟ اخ اكمل. كلامك صح، الان اجيبه. تجيبه ولا تعتذر؟ خلاص خد وقتك. بعد اذنكم اخ اكمل، شو رايك يدور على الدليل؟ انت كمل مداخلتك في اول كلام شيخ عمار. لا في اول مداخله يا استاذ عبد الله لحظه. هو طالبني بالدليل او يعتذر صح؟ وهو ان العبد الآبق لا يرجع. العبد الآبق من مولاه لا يرجع في حال واحده فقط لو سيده وثني. تفضل يا شيخ عمار جهز الدليل في مداخلتك الجاي. اول شيء تبدا جاهز الدليل جاهز. ايوه تفضل. بص يا استاذ اكمل، سفر التثنيه. طيب اذا عندك تفسير تدرس يعقوب مرتي سفر التثنيه، تابع معي. اسمع كلامي. قال سفر التثنيه تدرس يعقوب مرتي صفحه 23، التثنيه الاصحاح 23 صفحه 455. التثنيه 23 طبعا ممكن تدخل موقع الانبا تكلا. تابع معي. قال العبد الهارب، تحت عنوان العبد الهارب صفحه 455 وجدتها بعد ان تحدث عن التدقيق في الطهاره والنقاوه روحيا كده وكده. قال عبد ابق اليك من مولاه لا تسلمه الى مولاه، عندك يقين في وسطك في المكان الذي يختاره في احد ابوابك حيث يطيب له لا تظلمه. واضح؟ يلا خليك معايا يا استاذ اكمل. واضح. معلش شوي بعد اذنك شيخ عمار. دقيقه بالله. لحظه شوي بعد اذنك. أيوة. انا هنا عشان تنظيم الوقت. خليه في بدايه مداخلتك الجايه احكي اللي بدك اياه باختصار عشان نكسب الوقت. طلع علينا كلمه لو كان عبده لو كان سيده وثني. خلاص اكمل هذا من وقتك. يا استاذ عبد الله كمل يا شيخ عمار. يا استاذ عبد الله خلاص اوكي اسمع يا استاذ عبد الله لحظه. اسمعني. بص يا استاذ عبد الله، انت مهمتك هنا تنظم الوقت. اي حاجه تحصل بالتراضي بيني وبين الاستاذ اكمل انا موافق عليها وهو موافق عليها. بالله لو تكلمت تحفظ لنا الوقت. ممتاز. الوقت من اكمل. الوقت منك الان، يعني الوقت اللي بيحكيه الشيخ اكمل من وقتك. تمام تفضل يا شيخ. لا اله الا الله محمد رسول الله. انا بقول لك كمل. لو انت ما جبتش الدليل يا شيخ عمار هتعتذر الوقت. انا هاخده من جديد. عندي ما بسمح انك تمشي. انت الان طالبتني الدليل امام المشاهدين في حال لو كان سيده وثني. هاتها لنا. انت اعطيتني الوقت يا استاذ اكمل. اسمع الدليل. وهذا محسوب عليك في وقتك يا استاذ اكمل. قال واضح ان الشريعه الموسويه وان كانت لم تلغي نظام العبوديه لكنها بكل الطرق تحث المؤمن على الترفق بالعبيد ومعاملتهم كاخوه. ان كان الله قد اعطى الشعب ارض الموعد ملجا لهم بعد ان حررهم من عبوديه فرعون، فانه يشتهي ان يقتدي شعبه به فيفتحون قلوبهم وبيوتهم لكل نفس متعلمه او متضايقه. طيب قال بعدها هل من العداله ان تحمي انسانا هاربا؟ قال اولا لا يفهم هذا القانون اننا نحمي هاربا من القانون، خاصه ان كان ارتكب جريمه ما، اذ يختم القانون بقوله لا تظلموا، مما يدل على انه يتحدث عن العبد الهارب من الظلم الذي كان يلاحقه. ثانيا خلي بالك معي يا استاذ اكمل، يرى البعض ان العبد هنا هارب من سيد وثني ومن بلد مجاورة، وقد جاء يحتمي في شعب الله ويتعبد لله حيث يجد سلامه الداخلي وراحته اللائقة في الله. تمام؟ قال يود الله من شعبه وأبناء أن يكونوا ملجأ خاصة لمن هم في ضيقة، كحماية العبد الهارب من غصوة سيده مع الاهتمام بالضعفاء المظلومين، وقد عرف ملوك إسرائيل بهذه الفضيلة. يبقى نمرة 2 قال لك يرى البعض أن العبد هنا هارب من سيد وثني. تمام؟ انتهينا. الحجة وقيمت عليك يا أستاذ أكمل. تفضل. طيب يا أخوة. ضايل معاك 3 دقائق. طيب يا اخوه، لغايه لما تيجي المداخله الجايه بتاعتي انا هعرض لكم تفسير القمص تدرس يعقوب مرتي، وانت ما تتدخلش في المداخله بتاعتي. اعمل بيت بعد اذنك. ما ده حاجه عجيبه، يعني لازم تجيبوا الكلام لنفسيكوا يعني.